السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ما سمعت؟ لا والله ما سمعت. هانت عليك، قال انسحب الحج محمد المعركة. قصدك؟ نعم سيدي. لك منو قال لك؟ قال راح لعند الحاج عبد القادر وبلغه انه ما بقى يفكر بالموضوع. هي خلصنا من واحد تاني. يا عيني عليك يا ابو عبيد، لك البشارة والله. وهلا فرجينا همتك بقى. خيو لازم اروح اشقشق على الحاج عبد القادر، ايش رايك؟ عين العقل. مرقني. تفضل. دير لي بالك على الدكان. ها؟ يا على عيني. الله يعطيك العافية يا ابني. وين الغلة؟ ما شاء الله ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك شيخ البركة. السلام عليكم عمي الحجي. وعليكم السلام، اهلا ابو عادل. طمني شلونكم، شلون اهل البيت؟ الحمد لله. حجي ايش صار معكم؟ ايش قررتوا؟ يا ابو عادل ايش تريد اقول لك؟ البنت عم بتفكر ولسه ما اعطتني الجواب. لك يا حجي ما بدها، ما بدها كل التفكير. لك يا حجي كتر التفكير بوجع راس الواحد. خلص حددوا موعد كتب الكتاب وتوكلوا على الله. هي ابو عادل ليش الجازة هيك بتصير؟ لك يعني قصدي حجي لا تطولوها، ما بدها كل الطولة. الله عليم شقد بعزكم، لكن ما عم بصدق امتى توافقوا لحتى تهدى نفسي. هدي نفسك وطول بالك. انا خيرت البنت واخوها حكى معها، خليها تفكر على مهلها. اخوها حكى معها؟ نعم سيدي. الله يخلي لك يا، الله يخلي لك يا ابو احمد. اسال ابني عادل شو بوصيه عليه من يومين، من يومين قلت له عادل دير بالك على احمد، لا تخلي حدا يزعجه بالمدرسة. بعرف بعرف. يا حجي ما بصير هيك، كمان انت احكي لك شي كلمتين معه، يعني اذا سمعت رايك تطمن اكثر، تقول ها هاي ابوي عم بنصحني بابو عادل وهي اخوي عم بنصحني بابو عادل، بتفكر بسرعة وبتقرر قوام. ايه بسيطة بسيطة. ايش اخبار السيد كمال؟ لسه ما شفته. ما رحت سلمت عليه؟ مشغول يا حجي لفوق راسي. إيه ما معك حق. والله لازم. سامحونا. استريح. بدي اروح حجي، الدكانه ما فيها حدا. السلام عليكم. مع السلامة. على راسي يا حجي. السلام عليكم. ايه دنيا. حقا لكل ابناء الوطن. لا اله الا الله. ابوابه الموصده. وفي حفل اضواء المدينة لرعاية طلبه الجامعات في شغله. ايش بك شيخي؟ في بتمك حكي انطقه. سمعت مثل جديد سمعوني اياه يا ابو عادل. ايش هو؟ ممكن من لبس برنيطه صار على الموضة. ومنو سمعك يا؟ السيد كمال غريبك. ايش قصده؟ قصده واضح، وحكى كمان شيء اوضح، عبارة صريحة. عبارة صريحة؟ ايش هي؟ وصير ايدك من بنت الحج عبد القادر، انسحب بريحة طيبة. لعمت، هذا تهديد. نعم يا سيدي تهديد. يا سيدي ما بدي انسحب، وخليه بلة البحر.